السلام عليكم الاخوان. اليوم غندير لكم واحد العصير ديال الباربا. كنحتاجو بطبيعه الحال الباربا، كنحتاجو واحد الحامضه، وكنحتاجو واحد التفاحه. كيف ما كتشوفوا دابا من بعد ما غلينا التفاح ديالنا والحامض، شحال من واحد دابا غيقول لي علاش غنغليو التفاح مع الحامض، حيتاش غيجي بنين، غتجي فيه واحد النسمه رائعه جدا. كناخذوا بحال ما هكا الخلاط، كنديروا فيه بحال ما هكا التفاح مع الحامض. بعد ما كيكون دافئ شويه كنديروا فيه هاد القشور ديال الحامض، كنديروا 2 معالق ديال سنيده، وكنضيفوا ليه الباربا على القدر اللي بغينا حنا، وكنضيفوا ليه الماء البارد الا كاين الماء بارد حسن، باش بلا ما نديروه في الثلاجه كيكون ديجا واجد باش نشربوه. هذه هي الطريقه النهائيه كما كتشوفوا الاخوان، الطريقه النهائيه ديال العصير ديال الباربا.